لك ليلي فاتح لجيتك جوز ايديا. هذا ابوك مادي. يا ما صحت لك ليلي فاتح لجيتك جوز ايديا، مذبوح ومتان المنية. وي وي يا ما صحت لك جوز مني. ياك ابو عليوي. يا ما صحت لك جوز مني، ما اريد نوحك ورد اغني. الله اكبر. يا ما صحت لك جوز مني، ما اريد نوحك ورد اغني، وفديت لك ذن وذني. بعد صنت للعود. اي وي يا ما صحت لك جوز مني، ما اريد نوحك ورد اغني، وفديت لك ذن وهذا، وفديت لك ذني وهذني، وبالتالي وقت الشوف مني. الله اكبر. يوم انجفان بي المشاحيف. الله اكبر. شالني طروق النفاني. الله. ونشبق العافون بالطير. الله الله. يوم انجفان بي المشاحيف. شالني طروق النفاني، فكون احضن العافون بالطيف. يا ابوي شو يعوفني؟ ما بي ونن قلبي ينحيف بويا، هسانا وين الوداع، شل بطلع الروح كل ساعة، كون القلب بالسوق ينباع، متلف حزن متلفلف اوجاع ابوي. يا ابوي. الله. صبن ماي وتراب. الله اكبر. اركض ثجيل محمل احتاب بويا. جينا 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 بتاكسينا ونزلنا، جينا بتاكسينا ونزلنا ونسوانهم ما حيتنا. الله. جينا جينا بتاكسينا ونزلنا نسوانهم ما حيتنا، مشينا يا يما نرد لهنا. الله اكبر. الله اكبر. فرخ النخل بيد شتلته وترابه على رويس نقلته، فرخ النخل بيد شتلته وترابه على رويسي نقلته، غصبا علي من فارقيته. الله اكبر. اي غصبا علي غصبا علي، مرات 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 علي بنت الخرية وسلام ما خسرت علي. خسي. مرت علي بنت الخرية وسلام ما خسرت علي، من شافت احوال ردي ابويا، من شافت الله. من شافت احوال ردية بيت الولي ذبحة وخروج. خوش هسه.